الحلوة دي قامت تعجن بالفجرية. شو هاد على البيت سردين؟ فيها نقطة زيت، يلا نعمة كريم. ومرتديلا كمان، لك دخيل الله اليوم يوم سعدي وهنايي. خليني اعمل فتلة على الحاويات بركي بلاقي لي شغلة تانية. شو في هون عنا علبة كاتشاب، يلا وهي الغطا. هالحاويات اظرف من شارع الاكل. شو في هون؟ هي الحاوية الا ما يكون فيها شي شغلة. سمكة مأكولة، يلا حطها بتلزم. وهدول راسين يا خنا، قديش حقهم معلم؟ حطهم على الميزان. حقهم ليرة ونص، يلا بحاسبك فيهم بعدين. دخيل الله شو هاد؟ قنينة حليب مليانة. وهلأ بستخدم مهارة التسلل، والله اليوم يوم حظي. وهلأ بستخدم مهارة خفة اليد وبناخد قنينة الحليب. اختها فاضية، هلأ كانت مليانة. وليه على قلبي لحمة. وهلأ بنستخدم مهارة التسلل وخفة اليد سوا. دخيل الله من ايمتى ما اكلت لحمة. اخ ايدي يفضح عرض.